لا تجي منك مواقف تجرح الإحساس. أنا من غيرك أشكي له إذا صار الزمن قاسي. أمانة لا تخليني على همي أعد أخطاي. أنا قلبي يعذبني وفكري بالزمان سارح. وأمانة لا الله الله يا الله، الله الله يا الله، صلي على المصطفى الهادي المجتبى والآل الكرام. الله الله يا الله، الله الله يا الله، صلي على